السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. خوتي أثاث ثقة toujours توعدكم بالجديد، يعني كما نقولوا جبنا لكم اليوم صالون XL بزاف شباب كما راكم تشوفوا في خوتي، يحتوي على 7 places، la couleur تاعو في ال gris، la couleur تاعو بزاف شابه خوتنا، فيه banquette تاع 2 places كما راكم تشوفوا فيها، فيه banquette تاع 3 places خوتي. وفيه deux fauteuils séparés. نبداو لكم banquette تاع 2 places تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، عندك فيه les pieds في ال L مرفوض شوية على القاعة، la carcasse تاعو bois rouge، القاعدة تاعو D30 خاوتي، يعني ما شاء الله. عندك فيه في ال côté خاوتنا capitonné تاعو هاوليك bien fini، accoudoirs تاعو خدمناه له صحيح خاوتنا، يعني حاجة ما شاء الله. خياطة تاعو خاوتي هاي ليك، وردوا بالكم خاوتنا من ال copie، ردوا بالكم من ال copie خاوتنا. شوف finition تاعو tissu toujours فيه ال reflet خاوتنا مكاسي، تحب تحطوها هكذا تحب ديروها هكذا، couleur تاعو يعني صالون XS هذا خاوتنا، يعني بزاف شباب. وكيما نقول لك هذه banquette تاع 3 places هاي ليك، كيف كيف finition وحده خاوتنا. هنا خدمنا لكم démontable خاوتنا، يعني حاجة bien finie. وهادو les deux fauteuils تاعو séparés خاوتي، شوف كش مخدوم هنا خاوتنا، جاي arrondi، la forme تاعو قوة. كنتو مع صالون XS خاوتنا، كيما نعجبني ان شاء الله يكون انتم عجبكم، يعني ما شاء الله. وكيما يقول لك ما تنساوش les j'aime و les commentaires خاوتي. والسومه تاع صالون هذا 12 مليون و800، 12 مليون و800 فقط خاوتنا. ملاحظة، ردوا بالكم من ال copie خاوتي، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. سلام.